أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشرف وكرم وبارك وعظم وأنعم. اللهم إنا نعوذ بك من أن نضل أو نضل أو ندل أو ندل أو نزل أو نزل أو نظلم أو نظلم أو نجهل أو يجهل علينا أو نبغي أو يبغى علينا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأحبائنا ولكل من له فضل علينا ولسائر المسلمين وعامتهم أجمعين. أنت حسبنا ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الحكيم العلي العظيم. اللهم أصلح فساد قلوبنا، اللهم اجعلنا من أوليائك وأهل طاعتك. اللهم ارض عنا برضاك وزينا بتقواك. اللهم اهدنا بهديك وافض علينا من فضلك وأنزل علينا من بركتك وابسط لنا من رزقك وأمدنا بمددك ومدد رسولك الكريم صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم احفظنا بحفظك الذي لا يضام، وانظر إلينا بعينك التي لا تنام، واكلأنا بركنك الذي لا يرام. اللهم اعصمنا بعصمتك. اللهم رب نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومصطفانا ومجتبانا ومنتخبنا ومنتجبنا ورسولنا وقدوتنا وأسوتنا ومقربنا إليك وسندنا إليك، لا تتخلى عنا، واحفظنا واعصمنا وأعطنا ولا تحرمنا، وارض عنا وأرضنا، وزك أنفسنا، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، بنبينا الكريم صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم لا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله كما آمنا به ولم نره، واجمع بيننا وبينه في الدنيا والآخرة، وفي المنام واليقظة، وفي الليل والنهار، وفي كل وقت وحين، وفي دار كرامتك، وفي مستقر رحمتك، وفي دوام النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا من يده الشريفة ومن كفه الشريفة ومن حوضه الشريف ومن كأسه الشريفة شربة ماء هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين، والحمد لله رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وشرف وكرم وبارك وعظم وأنعم، أطيب وأطهر وأزكى وأنمى وأشرف وأكرم وأعظم وأكمل وأجمل وأجزل وأفضل ما صليت وسلمت وباركت على أحد من خلقك أجمعين، كلما ذكرك ذاكر وأغفل عن ذكره غافل، عدد ما أحاط به علمك وخط به قلمك وأحصاه كتابك. وارض اللهم عن سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا بهم وعنا معهم يا أرحم الراحمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على نبي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم، ويستسقى الغمام بوجهه الكريم، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا حي يا قيوم. آمين، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، نقرأ في كتاب مختصر صحيح البخاري المسمى التجريد الصريح لأحاديث الجامع الصحيح، ومع بعض التعليقات للشيخ الشرقاوي رحمه الله تعالى ورضي عنه وعنا به وعنا معه. وكنا نقرأ في كتاب الجهاد والسير. قال عن سلمة رضي الله تعالى عنه قال: خرجت من المدينة ذاهبا نحو الغابة، حتى إذا كنت بثنية الغابة لقيني غلام لعبد الرحمن بن عوف. قلت: ويحك ما بك؟ قال: أخذت لقاح النبي صلى الله عليه وسلم. قلت: من أخذها؟ قال: غطفان وفزارة. فصرخت 3 صرخات أسمعت ما بين لابتيها: يا صباحاه يا صباحاه. ثم اندفعت حتى ألقاهم وقد أخذوها، فجعلت أرميهم وقولوا: أنا ابن الأكوع واليوم يوم الرضع. فاستنقذتها منهم قبل أن يشربوا، فأقبلت بها أسوقها، فلقيني النبي صلى الله عليه وسلم، فقلت: يا رسول الله، إن القوم عطاش وإني أعجلتهم أن يشربوا سقيهم، فابعث في أثرهم. فقال: يا ابن الأكوع، ملكت فاسجح، إن القوم
يقرون في قومهم. نعم. عن سلمة سيدنا سلمة بن الأكوع رضي الله تعالى عنه قال: خرجت من المدينة ذاهبا نحو الغابة، مكان بالقرب من المدينة يسمى الغابة. في ناحية الشمال على بعد يعني مسافة نصف يوم من السير. حتى إذا كنت بثنية الغابة وهو راجع لقياني غلام لعبد الرحمن ابن عوف، أحد الغلمان عبد الرحمن بن عوف، وكان يخدم النبي صلى الله عليه وسلم هذا الغلام. قلت: ويحك ما بك؟ وجد أن الغلام يعني عنده نوع من الهلع أو الفزع. قلت: ويحك ما بك؟ قال: أخذت لقاح رسول الله صلى الله عليه وسلم، أي أنهم ناس سرقوا اللقاح وساقوها ومضوا بها. واللقاح هي واحدتها لقوح، وهي الحلوب، وكانت 20 لقحة ترعى بالغابة. قلت: من أخذها؟ قال: غطفان وفزارة، قبيلتان من العرب. فصرخت 3 صرخات أسمعت ما بين لابتيها. كان وصل المدينة وراح صرخ بأعلى صوته، قال: وصباحا وصباحا وصباحا. أسمعت ما بين لابتيها، اللابتين الجبلين الكبيرين في المدينة، يا صباحاه يا صباحاه. ثم اندفعت حتى ألقاهم، ثم أسرعت وحتى ألقى اللي أخذوا إبل النبي صلى الله عليه وسلم، وقد أخذوها. فجعلت أرميهم وأقول: أنا ابن الأكوع واليوم يوم الرضع. هو يرتجز في الشعر وهو بيلقيهم بالسهام بالنبل. فاستنقذتها منهم، أي جبت 20 لقحة نوق النبي صلى الله عليه وسلم الصدقة، فأقبلت بها فاستنقذتها منهم قبل أن يشربوا، قبل ما يشربوا الألبان بتاعتها. فأقبلت بها أسوقها، أقبلت بها إلى جهة المدينة أسوقها. فلقياني النبي صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله، إن القوم عطاش وإني أعجلتهم أن يشربوا، أنا يعني منعتهم من أن يشربوا، كانوا عطاش اللي هو غطفان وفزارة، وإني عجلتهم بإني ضربتهم بالسهام والنبل، واستنقذت منهم اللقاح قبل أن يشربوا، قبل أن يشربوا سقيهم، أي حظهم من الشرب. فابعث في أثرهم، ابعث في أثرهم من يأتي بهم يعني. فقال عليه الصلاة والسلام: يا ابن الأكوع، ملكت فاسجح. فاسجح أي فأرفق وأحسن العفو ولا تأخذ بشدتي. يا ابن الأكوع ملكت فاسجح أي فاعفو وأحسن العفو وارفق بهم ولا تأخذهم بشدة. إن القوم يقرون في قومهم، أي غطفان وفزارة يقرون أي في قومهم، أي يضيفونهم أقوامهم. نعم. فاسجح فأسجح. نعم. بل فأسجح بهمزة قطع. يقرون، إن القوم يقرون بضم التحتية وسكون القاف، أي من القرى، أي السقي، يعني يضايفون في قومهم. ماشي. فأسجح يعني فسامح واعفو، ويقرون أي من القرى، أي الضيافة، يضافون في قومهم.
عن أبي موسى رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فكوا العانية يعني الأسير وأطعموا الجائع وعودوا المريض. عن أبي موسى أي الأشعري سيدنا عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فكوا العاني أي أطلقوا الأسير. ماشي. يعني الأسير، العاني اللي هو الأسير يعني، وأطعموا الجائع وعودوا المريض. عن أبي جحيفة رضي الله تعالى عنه قال قلت لعلي رضي الله تعالى عنه هل عندكم شيء من الوحي إلا ما في كتاب الله؟ فقال لا والذي فلق الحبة وبرأ النسمة لا أعلمه إلا فهم يعطيه الله رجلا في القرآن وما في هذه الصحيفة. قلت وما في هذه الصحيفة؟ قال العقل وفكاك الأسير وألا يقتل مسلم بكافر. عن أبي جحيفة رضي الله تعالى عنه قال قلت لعلي رضي الله تعالى عنه هل عندكم شيء من الوحي إلا ما في كتاب الله؟ هل أنتم أخفيتم أو خصكم النبي صلى الله عليه وسلم بشيء من الوحي غير ما في كتاب الله تعالى؟ أو عندكم شيء من خصوصية هذا الأمر كتمتموه أو عندكم خاص بكم؟ فقال أي سيدنا الإمام علي لا والذي فلق الحبة وبرأ النسمة. هذا دائما سيدنا الإمام علي كان يحلف بهذا، يقول والذي فلق الحبة وبرأ النسمة. فلق الحبة يعني جعل شقا في الحبة حتى نبتت، وبرأ النسمة يعني خلق النفس. لا أعلمه إلا فهم يعطيه الله رجلا في القرآن. ما عندناش حاجة زيادة إلا إيه الزائد بقى ده من عند الله. فهما يعطيه إلا فهم يعطيه الله رجلا في القرآن وما في هذه الصحيفة. كان معاه صحيفة مكتوب فيها أشياء. قلت وما في هذه الصحيفة؟ إيه اللي مكتوب في الصحيفة دي؟ الصحيفة خاصة بالإمام علي. قال العقل أي الديات. العقل بمعنى الديات يعني مكتوب فيها دية الإنسان الكامل ودية اليد، دية الرجل، دية السن، دية الأنف، دية الأذن، دية العين، الديات المختلفة ودية البني آدم كامل وأيضا قد يكون مكتوب فيها دية النصراني ودية اليهودي وما إلى ذلك. الدية أي ما يودى به الإنسان، بمعنى لو قتله فما يدفع الجاني من الديات، ده معنى العقل. وفكاك الأسير أي أحكام فكاك الأسير إذا أسر ما يحصل به خلاصه. وألا يقتل مسلم بكافر، إن لو كافر لو مسلم قتل كافرا، مسلم قتل كافرا فلا يقاد للكافر من المسلم، أي لا يقتص للكافر من المسلم، فلا يقتل المسلم بقتله للكافر، لأنما تكون فيها الدية فقط اللي هي العقل يعني. عن أنس بن مالك يبقى كان عند سيدنا وموجود في صحائف كثيرة زي صحيفة أبو بكر رضي الله تعالى عنه في الزكاة، وزي يكتبوا لأبي شاة كتابا عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن رجالا من الأنصار استأذنوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا يا رسول الله ائذن لنا فلنترك لابن أختنا عباس فداه، فقال لا تدعون منه درهما. عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن رجالا من الأنصار استأذنوا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقالوا يا رسول الله ائذن لنا فلنترك لابن أختنا عباس، والعباس بن عبد المطلب، وليسوا بأخواله بل أخوال أبيه عبد المطلب لأن أمه سلمى بنت عمرو من بني النجار. فداه أي المنال الذي يستفدي به نفسه من الأسر. كان سيدنا العباس أسر في غزوة بدر، فبعض الصحابة استأذنوا صلى الله عليه وسلم يعني عشان ده عم الرسول صلى الله عليه وسلم، قالوا إذن لنا فلنترك لابن أختنا عباس فداء، ما ناخدش منه فداء العباس بن عبد المطلب.
فقال عليه الصلاة والسلام: لا تدعون منها، أي لا تتركون من فديته درهما. عشان ايه؟ ما بقاش في الدين نوع من المحاباة، ده عمك يا رسول الله فاحنا بنترك ايه؟ مش هناخد منه فدو، مش هو يفتدي نفسه خلاص. اما العباس اسر في غزوة بدر، فكل اسير هيدفع فدا يفتدي نفسه. فقال الصحابة من الرجال من الانصار استأذنوا صلى الله عليه وسلم، فقالوا: يا رسول الله ائذن لنا فلنترك لابن اختنا عباس، اي سيدنا العباس بن عبد المطلب عم النبي صلى الله عليه وسلم، فداء، هنسيب له الفداء بتاعه ما يدفع لنا شيء. فقال: لا تدعون منه درهما، لا تتركوا منه شيئا حتى لا تكون هناك ايه؟ للعباس. وكان العباس ذا مال، فاستوفي منه الدية كاملة وصرفت إلى الغانمين. عن سلمة بن الأكوع رضي الله تعالى عنه قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم عين من المشركين وهو في سفر، فجلس عند أصحابه يتحدث ثم انفتل، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اطلبوه فاقتلوه، فقتله فنفله سلبه. عن سلمة بن الأكوع رضي الله تعالى عنه قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم عين، أي جاسوس، جاء جاسوس للنبي صلى الله عليه وسلم خلاص، وهو صاحب الشر، جاسوس من المشركين، وهو صلى الله عليه وسلم في سفر، فجلس عند أصحابه، جلس الجاسوس عند أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يتحدث مع ايه؟ بيتجسس لقريش والكفار والذين يقاتلون أن يحاربوا والذين يريدون أن يقاتلوا المسلمين ويحاربوهم. جلس مع الصحابة يتحدث، يأخذ منهم زي ما تقول ايه؟ جاسوس، بيتجسس بقى. ثم انفتل، أي انصرف. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اطلبوه فاقتلوه، فقتله. قال سلمة بن الأكوع: فقتله سلمة بن الأكوع، هو سلمة نفسه ايه؟ فقتله سلمة بن الأكوع نفسه اللي هو راوي الحديث. فنفله أو نفله، أي أعطاه عليه الصلاة والسلام سلبه. لحديث آخر سلبه يعني إيه؟ كل من قتل قتيلا فله سلبه. هذا حديث إن يأخذ ما مع هذا القتيل من السلاح والثياب والأموال. فنفله أي إيه؟ أو نفله النبي صلى الله عليه وسلم، أعطاه عليه الصلاة والسلام سلبه. عن ابن عباس: السلب هو كل ما مع المقاتل، ماشي. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه قال يوم الخميس أنه قال يوم الخميس وما يوم الخميس، ثم بكى ثم حتى خضب دمعه حتى خضب دمعه الحصباء، فقال: اشتد برسول الله صلى الله عليه وسلم وجعه يوم الخميس، فقال: ائتوني بكتاب أكتب لكم كتابا لن تضلوا بعده أبدا. فتنازعوا، ولا ينبغي عند نبي تنازع، فقالوا: هاجر رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال: دعوني فالذي أنا فيه خير مما تدعوني إليه. وأوصى عند موته بثلاث: أخرجوا المشركين من جزيرة العرب، وأجيزوا الوفد بنحو ما كنت أجيزهم، ونسيت الثالثة. عن ابن عباس، أي عن سيدنا عبد الله ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه قال: يوم الخميس. وما يوم الخميس؟ يعني يوم الخميس بيتذكر يوم الخميس الذي كان فيه المرض شديد على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
أي يوم تتعجب مما وقع فيه من وجعه صلى الله عليه وسلم. ثم بكى حتى خضب دمعه الحصباء، دمع سال حتى وصل إلى الحصى على الأرض. حتى خضب دمعه الحصباء، أي بل دمعه الحصباء، ابتلت الحصباء من دمعه من بكائه. فقال: اشتد برسول الله صلى الله عليه وسلم وجعه يوم الخميس فقال: ائتوني بكتاب قال ائتوني بكتاب أكتب لكم كتابا لن تضلوا بعده أبدا. فتنازعوا ولا ينبغي عند نبي تنازع، فتنازعوا. قال: ائتوني بكتاب أكتب لكم كتابا لن تضلوا بعده أبدا. كده كلام النبي صلى الله عليه وسلم انتهى. فتنازعوا، الصحابة تنازعوا هم عند النبي صلى الله عليه وسلم. سيدنا عمر قال: لا، عندنا كتاب الله كافي. وبقية الصحابة قال: لا، نأتي بكتاب كما أمر النبي صلى الله عليه وسلم. فتنازعوا. وبعدين عبارة اعتراضية: ولا ينبغي عند نبي تنازع. فقالوا: هجر رسول الله صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم من شدة الألم خشي عليه أن يتكلم بشيء فيه نوع من الزلة، أن يزل في كلامه عليه الصلاة والسلام، أو اختلط أو هزى، يحصل اختلاط أو هزو من النبي أو هزيان من النبي صلى الله عليه وسلم لما أصابه من عظيم الحيرة والدهشة لعظم ما شاهده من هذه الحالة الدالة على موته صلى الله عليه وسلم. قال صلى الله عليه وسلم: دعوني فالذي أنا فيه خير مما تدعوني إليه. دعوني، اتركوني، فالذي أنا فيه من مراقبة الله تعالى والتأهب للقاء الله تعالى والتفكر في ذلك خير مما تدعوني إليه من الكتابة ونحوها. الله، الرواية دي بتثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم، تثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم أمرهم بأن خلاص مش عايز كتاب، مش هكتب، خلاص دعوني فالذي أنا فيه، أي من مناجاة الله تعالى وإقبالي على الله تعالى والتأهب للقاء الله تعالى والتفكر في ذلك خير مما تدعوني إليه، أي كتابة الكتاب الذي كنت أمرتكم به بعد أن تنازعتم. فلما حصل المنازعة قال: اخرجوا من عندي، فخرجوا. في بقي ناس فقال لهم: دعوني، أنا مش هكتب كتاب. يبقى كان آخر الأمر من النبي صلى الله عليه وسلم، عشان في ورد عن حديث عن ابن مسعود أو أحد الرواة لعله ابن عباس أيضا، قال: إن الرزية شر الرزية ما منع الرسول صلى الله عليه وسلم من أن يكتب أو يملي الكتاب. يعني قال دي بلاء عظيم، كان هيكتب حاجة مهمة. أما الرسول صلى الله عليه وسلم هنا بيقول دعوني، مش هكتب الكتاب، خلاص دعوني فالذي أنا فيه خير مما تدعوني إليه، أي من كتابة الكتاب، خلاص من الكتابة ونحوها كما قال الشارع. وأوصى عند موته بثلاثة. يبقى هنا الرسول صلى الله عليه وسلم كان آخر العهد إن هو قال لهم: لن أملكم كتابا، دعوني، خلاص. فالذي أنا فيه خير مما تدعوني إليه من كتابة الكتاب. جم الناس برضو قالوا له: طب نكتب؟ قال لهم: لا، دعوني، اتركوا، مش هنكتب. وأوصى عند موته بثلاث: أخرجوا المشركين من جزيرة العرب، وده تم في عهد سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه. وأجيزوا الوفد بنحو ما كنت أجيزهم به، أي الذين يردون عليكم من الأخطار من الوفود، علموهم الدين وما إلى ذلك، وإكرام أهل الحجاز. قال: ونسيت الثالثة. قال الراوي اللي هو سيدنا ابن عباس، قال: ونسيت الثالثة.
والثالثة هي إنفاذ جيش أسامة، وأنفذوا جيش أسامة. وكان المسلمين اختلفوا في ذلك على عهد أبي بكر، فأعلمهم أي سيدنا أبو بكر أن النبي صلى الله عليه وسلم عاهد بذلك عند موته بأنه يجيز جيش أسامة، أنفذوا جيش